السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وجماله وكماله وعظيم سلطانه، ونستعينه ونستهديه ونتوب اليه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله، إمام المرسلين وخاتم النبيين وصفوة خلق الله أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والداعين بدعوته والعاملين بسنته بإحسان إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله وأحبابي في الله، لا يزال حديثنا متصل حول الإعجاز في التشريع، وما زلنا نتحدث عن النوع الثالث من الإعجاز في التشريع، ألا وهو تشريعات الله المتعلقة بمعاملات العباد مع العباد. وقد عرجنا في اللقاءات السابقة على أن هذا الجانب الخطير في حياة الناس قد وفاه رب الناس حقه وتفصيلا، فلم يدع جانبا له أثر في التشريع أو له أثر في تغير الحكم إلا ورعاه الرب في أحكامه. وصدق تعالى حين قال: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. قال أهل العلم: أي صدقا في حسن تصور الواقع المراد التشريع له، سواء كان هذا الواقع نفسي، قلبي، روحي، عاطفي، فطري، بدني، ما من جانب من هذه الجوانب إلا والكريم رعاها حين وضع الأحكام الشرعية عليها. وهذه الجوانب بأسرها لا طاقة للبشرية أصلا على معرفتها، فكيف تراعيها في تشريعها؟ المرء عدو جهل، المرء عدو جهل، فما علم الناس من أرواح الناس شيء، ولا من قلوب الناس شيء، ولا عن نفوس الناس شيء، ولا عن فطر الناس شيء، ولا عن عواطف الناس شيء، ولم يكن لهذه الأمور كلها مجال أصلا في حسابات الناس حتى يشرع لها الناس. وده الفارق الكبير جدا بين شرع رب الناس وشرائع الناس. فهذه الجوانب تفرد بها الوحي والوحي وحده، ولذا عدها الله هي الحقائق وما عداها ظنون، فحصر علم العباد في الظن. قال تعالى: إن يتبعون إلا الظن. يبقى مبلغ علم العباد إيه؟ الظن. لمن ثاني؟ هل منهم من وصل الحق؟ استحالة. لا بد أن نعلم أن كون الله من حولنا اللي احنا بنبحث فيه أصلا بما فيه الإنسان كله أسرار. الكون ملئ بالأسرار، والإنسان ملئ بالأسرار. ما علمنا بهذه الأسرار؟ لا علم. فكيف نشرع لإنسان هو سر ويحيا في عالم كله سر؟ أي واقع هذا نعلم؟ يقينا لا علم. ولذا بين تعالى أن علوم الناس انحصرت في بعض ضرورات الكون، وسأكونها لما هذه التلميحة حتى نعالج بموضوعنا الأصلي. مبلغ علوم الناس انحصر في بعض ضرورات الكون، كل علوم الناس. قال تعالى: ولكن أكثر الناس لا يعلمون، فنفى العلم، ثم أثبت لهم العلم فقال: يعلمون
ظاهرا من الحياة الدنيا. من هنا تعرضني يعني بعض ظواهر الحياة الدنيا. أي ظواهر هذه الحياة الدنيا يعد حقيقة، هي ظاهر، طلع نسب ظاهر، لكن حقيقة المخلوقين لا يعلمه إلا بني. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. فإن لم يعلم الخالق خلقه فمن سوى يعلم. ولذا بينت عنا هذه العلوم كلها ظواهر فقط، وضرب لنا أمثلة في القرآن حتى بين ذلك. أعظم العلوم التي علمناها حقائق المحسوسات، الأمور المحسوسة الملموسة أمامنا. من أعظمها الجبال، أعظم مخلوق على الأرض. الجبال على أي نحو رأيناها جامدة ثابتة شامخة، هل منا من رآها على غير ذلك؟ حد شاف جبل بيمشي؟ طب حد شافه بيطير؟ حد شافه بيجري؟ ما ترد بيخرج. هل رأيناه بغير هذه الصورة المثابت جامد راسخ؟ هل هذه حقيقة؟ ليه؟ ده في كل علوم الدنيا واللي حقيقة علمية. الجبال ثابتة، حقيقة علمية اكتشف الناس بالمحسوسات. ثم عمره ما حد شاف جبل يمشي وصلت. فهي فعلا حقيقة، ولا كسائر علوم الناس الظن. ولذا يقول عنها خالقها في القرآن النص: وترى الجبال قال تحسبها جامدة. حسب وظن وقال بيسموها أفعال شك. أفعال إيه؟ يعني أفعال شك. يعني لما أقول لك ظننت كذا استحال يبقى حقيقة، حسبت الشيء كذا، تخيلت الشيء كذا، في كل الأحوال هو أمر مشكوك فيه. ولذا يقول وترى الجبال تحسبها، هي حقيقتها دي؟ لا، ده ظاهرها بس، ظاهرها فقط. تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. يعني الجبال بتمر بسرعة فوق السحاب؟ أيوة. طب حقيقة علمية كلنا بنقول الكرة الأرضية كرة بتدور، مش كده ليه؟ طيب الأرض بتدور والجبال ثابتة؟ بنخلينا عندنا دماغ. يعني الكرة الأرضية بتدور والجبال ثابتة ولا تدور بدورانها؟ يقينا تدور بدورانها بسرعة تفوق السحاب. حد شافها تدور؟ يبقى معلوماتنا حقيقة ولا ظن؟ ظن. هنقرب لكم مثال آخر. إذا كانت الكرة الأرضية بتدور، إحنا جالسين فين دلوقتي؟ على سطحها. طب والسطح بتاعها كله فوق ولا تحت؟ ما دام كرة هتلاقي جزء فوق وجزء تحت وجزء في الجنب. طب وهي بتدور هيتقلب اللي فوق يبقى تحت ويجي على الجنب. يعني تخيل لو واحد خارج الكرة الأرضية ونظر الآن للكرة الأرضية والناس عليها، هتلاقي بني آدمين ماشيين كده رجليهم تحت وراسهم فوق، وبني آدمين ماشيين كده رجليهم فوق وراسهم تحت، وبني آدمين ماشيين كده بالجنب رجليهم في الجنب وراسهم في الجنب الثاني. متخيلين الكلام ده؟ طب حد فينا تصور انه ماشي بالجنب؟ حد يتصور انه ماشي مقلوب ورجليه فوق وراسه تحت؟ يعني احنا بالنهار نبقى على سطح الارض، بالليل نبقى فين؟ يا في الجنب يا تحت. يعني احنا دلوقتي قاعدين مقلوبين. حد يتخيل مقلوب؟ يبقى انت قاعد عدل ولا قاعد مقلوب؟ ولكن الشيخ يشكك في المعلومات. والله هذه حقيقة. الكرة الأرضية بتدور. هل طوال الوقت انت ثابت على سطحها على ظهرها ولا بتلف؟ يقينا بتلف. مرة تبقى فوق، مرة
مرة تبقى تحت مرة تبقى في الجنب. وانت ماشي وبنايم وبتاكل وبتشرب على هذا الوضع ولا تشعر بشيء، لا تشعر بشيء. فهل هذه حقيقة علمية ولا ظن؟ معلومات كلها ظن. مثال آخر من الحقائق العلمية اللي درسناها على الطلبة أن الماء يسير من أعلى إلى أسفل. تختلف على هذا؟ يعني لو دلقنا الماء في مكان أعلى تروح فين؟ هتنزل على الوطن. طيب حقيقة علمية مش حقيقة علمية؟ درستوها في المدارس ما درستوهاش؟ طيب ردوا علي. كم مساحة اليابس في الأرض؟ الخبز 21% والماء 79%. طيب الكرة الأرضية بتدور، لما يجي المحيطات من فوق يبقى الماء فوق ولا تحت؟ فوق. واليابس فين؟ طب ما نزلش الماء من العالي على الواطي؟ مش حقيقة علمية عشان تعرفوا ان احنا علوم كلها ظلم. اي واحد منكم ينظر للبحر ساعة الغروب في اي وقت واقف على الشاطئ يعمق نظره في البحر، تلاقي البحر ناحية الشاطئ منخفض وتلاقي الماء عمال ترتفع وتاخد شكل كده. شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ الكرف ده تجريه في الارض، المية بالفعل في العمق ده في هذا الارتفاع فوقنا واحنا على الشاطئ في مكان منخفض. طب ليه المية العالية اللي هناك ما غرقتش الشاطئ الواطي؟ قانون المية في متر يا اخواتنا غير قانون المية في المحيط. من الذي في المحيطات ثبته فلم يطغى على الشواطئ؟ أإله مع الله؟ ذلك تقدير العزيز العليم. نفهم. يبقى الكلام ده حقيقة علمية في 10 سم في متر في مترين، لكن كقانون في المية عموما المية بتجري مع الوطن. طب ما رأيكم ده بفضلكم رب العباد ذكر أن تحت العرش ماء. طب الماء اللي تحت العرش ما نزلش ليه كله على الأرض؟ ده اللي نزل منه حبة قليلين ربنا سماه ماء مش الماء. قال ونزلنا من السماء ماء مبارك. ماء نكر يعني كل اللي انت شايفه على الكره الارضيه ده حبه صغيره من تحت العرش نزل. ونزلنا من السماء ماء مبارك جعل الله في سر الحياه كلها لكل المخلوقات. وصلت؟ ها؟ يبقى بالظن ولا الحقائق لا يعلمها الا الخالق. اقول لكم حقيقه علميه اخرى. ها؟ في مخلوق ملوش اصل. طب السمك بيجي فين؟ يتولد من السمك. طيب لو المطر نزل على الجبل وتحول الجبل لبحيره، وكم من بحيره لم تكن بحيره ثم نشأت، تلاقوا فيها سمك ولا لا؟ جه من فين؟ هشكككم في كل معلوماتكم. جه السمك من فين؟ حد جاب زراعه زرعها؟ ما حصلش. فمن اين نشأ؟ ولذا يسأل الخالق يقول قل سيروا في الارض فانظروا كيف بدأ الخلق. والخلق طلع قليل بس ولا فيه اسرار لا يعلمها الا عالم الاسرار. ما ليه اسرار الكون؟ احدى المغيبين. فمن يملك الحقيقه؟ في حد غيره؟ ولذا يقول وقل الحق من ربكم. يبقى في حق يرجع على حد تاني. يبقى فيه قوانين على وجه الارض نقدر نقول الحق. فيه تشريع على وجه الارض نقدر نقول انه ده حق. يبقى القوانين الفروسيه ايه؟ حق ولا باطل؟ والامريكيه والصينيه والهنديه والناصريه والعلمانيه والليبراليه
الحق فين؟ في كلام الحق. وصلت؟ مصحصحين معايا؟ ولذا بين تعالى أن كتابه حوى الحق كله، فقال وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. كل الحق حواه الخالق في كتابه، وجعل كل ما في الكتاب حق. ما فيش حرف إلا ويحمل حقيقة، ما فيش لفظ إلا ويحمل حقيقة، ما فيش معنى سيق في الوحي إلا وهو حقيقة. ولذا بين تعالى إن الكتاب الوحيد ما فيهوش مزحة، ما فيهوش هزار. لذا يقسم والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. وفي هزار لكن القوانين بتاع الناس كلها باب يا ابني، كلها لطيف، كلها أطرار. ولكن القانون وشيخة القانون، حسن مبارك بالقانون سجن الناس وعذب الناس وسرق الناس ونهب الناس، وبالقانون يبقى ده قانون؟ ما خرجش يا ابني ولا هيخرج ان شاء الله. في فرق بين اخلاء سبيل من قضيه وهو وراه 200 قضيه ومن يخرج. هيروح فين؟ خلي بالك ان في قضايا لسه الان لم تطرح، يعني احنا بس مستنيين شويه الامور تستقر والقضاه المعفنين يروحوا. لكن ده قضايا التعذيب وحدها كافيه تأدبه. الآن احنا مصير اخوان ما حدش يرفع لغايه ما ربنا طهر القضاء. بس ترفع قضيه دلوقتي لا يعطوك حق، عايزين قضاء حق ان شاء الله خير. خلي بالك قضايا التعذيب لا تسقط بالتقادم، وذلك هم مرعوبين، بتوع الشرطه مرعوبين والقضاه مرعوبين، لان كل من سجن واعتقل وعذب باوامر القضاء وباحكام القضاء. القضايا دي لو طرحت هتعرفوا فضائح حسن مبارك شكلها ايه. في كلام ما تقدرش تقول هيروح فين. والناس اللي ماتت في السجون دماغها ذهبت هدر لسه. يا اخوان الفتره بس بتاع حبيب العدلي في سجن الوادي الجديد لوحده 183 اخ قتلوا صبرا بالتعذيب. في كلام متقالش لسه، احنا مخزنين لحد دلوقتي، خليها الوقت جه وقتها بس تعالوا هنسيبه. ده كل يوم العفن بتاعه يطلع. الله يصبح الخير بقى. كان معنا اخ ضرير في سجن فنظم قصيده فيه طويله في مقطعها يقول وهو الذي بضلاله ضل الورى من فسقه نبع الفساد تفجرا بلغ السحاب ونال ما تحت الثرى. فراحت قضيه العفن لسه موجود هيطلع بس عجلوش ولا ليه ليه لن يحدث في ملك الله الا ما اراد الله. بعد ما السن امن ولو خرج بعد اللي قدره الناس هتسيبه. فامن مكان له ضرر وصلت عاش لغايه ما بقى امن مكان له ضرر. الله يخليك كان الاخوه في السجين عليه يا رب اهلكوا. اقول لكم تدعوش ربنا يهلكوا، ادعوا ربنا يذلوا قبل ما يهلكوا زي مذل الناس. ربنا يذلوا قبل ما يهلكوا. وارانا الله في الايه مش هو ده السن عاملين حطينا فيه يا اخوانا. ده باني كم سجون تكفي لحبس الشعب المصري كله وكان لسه بيكمل. يعني بس سجن وفي سجون لسه بتكتمل ما اتبنتش. كان ده يحطنا كلنا في السجن مش واحد.
عشان يحكم جدران البول. يلا ثلاث عدى ربنا يعافينا ويعافيكم. في كلام لا يحكى، في ألوان من التعذيب شافها الناس لا تحكى. يكفي أن تعلم أن إخوة لنا دخلوا السجون 20 عام لم يسأل ولا يحاكم، لم يعرفوا لأنفسهم تهمة 20 عام بلا جريمة، غير أن المجرم عايز يحطوه في السجون لأن عنده دين، تهمتهم الدين، غير المكان الوان في الحلم ما كانش خالص ولبس. في حاجات ربنا يعني رغم من المصائب والبلايا لكن كان ربنا يخفف عننا. يعني اذكر اخ لنا 12 عام في زنزانه واحده ما طلعش منها، لم يرى امراته وابنته 12 عام. اول زياره بنته سابت 6 سنوات، لما دخلت عليها عروسه 13 سنه ولابسه نقاب فشافته البنت عرفته، جريت عليه تقول له صرخ ابعدي يا وليه انا ما اعرفكيش. لا انا بنتك يا بابا. بكى الناس جميعا. بنتك يا بابا. اخواننا في مآسي، في مآسي. وليه بس؟ ما تستعجلوش. قال تعالى وترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. دي كانت بتشفي صدورنا، كانت بتشفي صدورنا. كده كمان هو دلوقتي في بورتو ذره امراته من الذنوب وعيال الذنوب، هو شاف الذنوب. جاتنا اوقات كانت الزياره 10 دقائق وبين الاخ واهله 3 حواجز، سلك وحديد وسلك، وتلاقي 12 اخ في جنب وشرف في الجنب الثاني. الاخ يكلم ابوه تلاقي صوته راح للجار لو عايز يسمع ولبس. معنا اخ سعيد فبيقول لامه امه انت ديتي؟ قالت له انا ديت يا ابني. ديتي ليه؟ انا ديت. يما انت ديتي؟ قالت له انا ديت. انت ديتي ليه؟ انا ديت. سفروا لي زي خلصت. يا ابني قلت له بخير حكى اللي حصل. كانت زياره واحد تاني بيقول له يما ابويا فين؟ مش سامعه. قالت له في الشوال يا ابني. يا وليه ابويا فين؟ يقول له في الشوال يا ابني. وفاكر بيزهق على الزياره فقلت له في الشوال. يا اخواننا مآسي، دي طرائف بس بنخفف فيها عنه. لكن هذا الرجل اجرامه تجاوز كل اجرام. ما ترك نبتة لله على ارض لا في مصر وخارج مصر الا وحارب دين الله فيها. فاكر ربنا لازم، وده لسه في الدنيا، ده الذل ده في الدنيا، فكيف بيوم اللقاء؟ كم من مظالم ظلمنا، كم من نفس أزهقها بلا ذنب ولا جريرة. حسبنا الله ونعم الوكيل فيه وفي كل من عاون. العصابات اللي عايزين يعملوا فيها أبطال دلوقتي. يلا الحمد لله خلال الله. فلا حق إلا من الحق، وكل علوم العباد ظلم انحصرت في بعض مظاهرها. فمن يملك أصلا أن يشرع لإنسان كله أسرار في كون كله أسرار غير عالم أسرار. لذا لما أنزل كتابه قال قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. من يعلم السر غيره؟ من يملك التشريع للكون الذي ملأ بالأسرار غيره؟ لذا هذه قاعدة لابد أن تحفظ في صدور المسلمين، أن حق التشريع حق لله خالص لا يحل أن ينازعه فيه منازع. طب واللي ينازع يكفر، ما يبقاش مسلم، ما يبقاش عنده الإيمان. الإيمان بأحقية الله في التشريع لعباده أصل
الإيمان. لذا يقول تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم يؤمنون، فسماه إيمان ولا زعم؟ يبقى إيمان ولا ادعاء كذب؟ ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. الطاغوت كل من ادعى أن له حقا في التشريع مع الله، سواء الشيطان أو أتباع الشياطين. وصلت؟ كل ومعنى الطاغوت يعني من تجاوز في الطغيان حده إيه؟ أنه عبد، والعبد عبد والرب رب. فهل للعبد حق التشريع مع الرب؟ من أعطاه هذا الحق جعل منه طاغوت. ألم تر إلى الذين يزعمون أن النصارى ادوا الحق ده للرهبان والأحبار، حق التشريع، والاقتراف في الدين، له الحق أن يحل ويحرم. ولذا ذم الله ذلك فيهم فقال: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. لما نزلت الآية وعدي بن حاتم الطائي كان حديث عهد الإسلام فسمع النبي يتلوها قال: يا رسول الله ما عملناه، إنما صلينا ليه وصلنا. فقال يا عدي بن حاتم: أما كانوا يحل لكم الحرام ويحرم عليكم الحلال فتطيعوهم؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. تلك عبادتهم، أعطوا لأنفسهم حق التشريع في التحليل والتحريم في حد العباد. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. أمروا أن يكفروا بكل من تجاوز حده. لما يطلع البابا مش اللي فات ولا قبله يوحنا يطلع يشرع له بابا الفاتيكان. التاريخ النصراني كله منذ وجد المسيح ورفع وهم يزعمون أن قتلته اليهود، قالوا ذلك وادعوا أنه قتل بيد اليهود. طبعا النصارى بتاخد القتل ومات 3 أيام ثم قامت له القيامة، وذلك بيحتفلوا بعيد اسمه عيد القيامة اللي قام فيه الرب من رقدته. وصلت؟ كل النصارى اعتقدوا هذا. البابا يوحنا أعلم براءة اليهود من دم المسيح، قالوا سمعنا وأطعنا. طب يعني كل أسلافهم كانوا كفروا ولا كلب؟ ما كانوش مؤمنين بكلام البابا؟ بل الأشد، الزنا عنده محرم بنص. البابا يوحنا الأسبق ده طلع قانون لأن يحمل بأمر شديد جدا. نسبة التحرش بين الراهبات والرهبان عالية جدا. ده أنا أقول التحرش أدبا يعني، لكن اكتشف إن بين الأديرة سرادين أنفاق وملايين جثث الأطفال أولاد الزنا. فاضطر صاغر عايز يحل المشكلة، يعمل إيه؟ قال لهم طيب الزنا حرام بالنص، طب حلال للراهب والراهبة مرة في السنة. مرة في السنة ليه؟ عشان يبقى لو جه ابن يبقى جاي من مرة، فبدل ما يقتلوه يبقى حلال يا ربنا، أو يجد البر شر يفتر به. طبعا كان النتيجة إني فتح له باب الفتوى، باب الزنا على مصراعيه. طوال السنة يزني ونتمسك يبقى هي المرة اللي حلال بره يا بابا.
أحلته الدنيا كلها ورب العباد حرمها، يبقى حلال؟ خلصت. فمن له حق التحليل والتحريم؟ لا عقولهم ولا أئمتهم لها حق التحليل والتحريم. ده أمر مكفول، أمر التشريع مكفول لله وحده لا شريك له. ولذا قال إن الحكم إلا لله. جاءت عن سبيل سيدنا يوسف: يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير؟ إنك تبقى تابع كل باب أديك فتوى، تاخد بفتوى مين؟ أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ورب العباد يقول: أفغير الله أبتغي حكما؟ ما أنت عايز حكم غيره؟ ويقول: أليس الله بأحكم الحاكمين؟ من أحكم منه؟ عشان نقبل تشريع وما تشريع يا إخوانا نفضل. هذا حق مكفول لله، بل أقسم الله عز وجل بذاته العلي إن اللي هيقدم حكم على حكمه أو هيرفض حكمه أو هيشك في حكمه أو صدره يجد فيه حرجا ناحية حكم الله فلا إيمان له بالله البتة. أقسم الله بنفي الإيمان عنه، فقال تعالى: فلا وربك، يقسم بذات العلي، فلا وربك لا يؤمنون كل البشر حتى يحكموك فيما شجر بينهم، يلتزم حكم لا حكم فيهم، ثم يعني بعد سنين من سماع الحكم وتحقق اثاره ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت، لا ساعه الحكم ولا بعد الحكم بسنه، ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلم تسليما. طب لو وجد حرج لا ايمان له، لا ايمان له، لا دين له. وصلت؟ اذا ندرك هذه المعاني. نحن امام تشريع رب العباد تكفل به وجعل هذا حق له خالص، فكيف ينازع؟ كيف ينازع الرب في احكامه، في حكم النبي؟ في حد له حق تشريع غيره؟ لا تقول لي مجلس بلاريس ولا مجلس متاييس ولا متاعيس. الحكم حكم الله. واذا كان رب العباد اذن في بعض الامور لاهل الدين انهم يجتهدوا ليستنبطوا احكام، فحتى هذا الاجتهاد مرهون بالنصوص لا من خارجه، لنا فيها مرجعيه. بعض الامور استحدثت في الحياه رب العباد اعطى فيها نصوص مفتوحه واسعه لك ان تستنبط منها، لكن لا تختلق حكم بعيدا عنها او ضدها. لازم نفهم هذا المعنى. هذه كارثه، هذه كارثه وقع فيها الناس دون ان يشعروا. لما فتح الباب ده في اوروبا للقساوسه الرهبان، يمكن هم في الكنائس ضعاف يخافوا يثيروا هذا. في الفتره التي حكموا فيها اوروبا فجروا، بل وصلوا لمراحل ساموا كل من خالفه سوء العذاب، بل اللي فكر يخالفه عدوه شيطان. وضع نص في الانجيل: من استخدم عقله فهو شيطان. هيشغل مخه يبقى ابليس، يسمع بس ويطيع، والبابا بالنسبه له بابا. تسأل حتى معاصيه ادوا البابا حقه وفرادها. هو ليه؟ اللي يذنب يغفر له القسيس. طب القسيس لما يذنب يغفر له اللي فوق القمص، والقمص يغفر له المطران، وفي الاخر المطران الانبا، والانبا يغفر له مين؟ البابا. طب والبابا لما يغلط
لك لا، البابا ما بيغلطش، البابا معصوم. يا بابا، يعني الانبياء عندهم لا عصمه لهم، البابا معصوم. يعني يوحنا لما شرع ما يخالف شرع الله كان معصوم. يا اخوانا نفطن، هذه جريمه، هذه كارثه، ان يؤخذ حق التشريع من الرب ثم يعطى الخلق، ايا كان من اعطى التشريع، رئيس ولا بابا ولا مديوس ولا مدعوس، في النهايه هو بشر، هو بشر، ما ملكاته ما امكانياته. هل زاد عن كونه جهول كما قال العليم الحكيم حين أنزل تشريعه لعباده فقال: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. قالها عن من؟ عن اللي حمل الوحي، ده اللي حمل الوحي رسل وأعلم البشرية، ومع ذلك وصم الله كل البشرية بأنهم إيه؟ طبيعة الإنسان اللي يجهل أسرار واقعه هيتعامل معاه بعلم ولا بوشم وظلم؟ هيتعامل معاه بحكمة ولا بجهل؟ بجهل. لذا نعته بأنه ظلوم جهول، وظلوم جهول صيغ مبالغة يا إخواننا، ما قالش ظالم جاهل. لو قال جاهل يبقى مدحه، يعني نسبة عنده نسبة جهل، لكن جهول صيغة مبالغة يعني بلغ في الجهل النهاية. وأهل اللغة يقولوا إذا ذكرت صيغة أغنت عن صيغ المبالغة الخمسة. صيغ المبالغة عندنا في اللغة 5 صيغ. جهول على وزن فعول، فعندنا فعول ومفعال وفعال وفعيل وفاعل. فالإنسان بهذا النعت يبقى إيه؟ جهول ومجهال وجهال وجهيل وجاهل وأبو جهل كمان. وصلت؟ فهل يتصور أن الجهول الظلوم تصدر عنه عدالة أو يصدر عنه حكمة؟ حكمة فين؟ وصلت؟ أخ طبعا بيسأل يقول لك الله، طب إيه رأيك في الدستور بقى؟ ها؟ يا إخواننا إحنا جاهدنا أن نجعل نص في الدستور حاكم. لما نقول المادة الثانية حاكمة على كل جاب عليه إن الشريعة الإسلامية، هم قالوا مبادئ الشريعة الإسلامية مصدر التشريع وأصروا. إحنا قلنا يا إخواننا نقول الشريعة وشركة مبادئ، رفضوا العبارة، قلنا أنتوا فسروا المبادئ، فحطوا المادة 119 لتفسير مبادئ، أن مبادئ الشريعة تعني القواعد الأصولية. 219 إن الشريعة الإسلامية تعني أو المبادئ تعني الأصول الفقهية، القواعد الفقهية والقواعد الأصولية والأحكام الفقهية من مصادرها الشرعية المعتمدة عند أهل السنة والجماعة. طبعا النص ده حكم النص الأول وحصر التشريع في شريعة الرب. أي نص في القانون بعد هذا النص يجي مخالف للشريعة يرفض من حق مجلس الشورى، يرفضه لأنه خالف مادة سيادية، مادة حاكمة على أي نص تشريع. وإحنا جهدنا على هذا يا أخوان. وصلت؟ لو لم يكن في القانون دستور غير هذه المادتين دول لكان كافيا، ولذلك هم هيموتوا. النصارى رفضوا عليه عشان مادة 219. العلمانيين والليبراليين رفضوا التوقيع ليه؟ عشان المادة 219. هيموتوا. خلي بالك، اللي قال النص ده مين؟ اللي فسر المادة دي مين؟ مش احنا. ده اللي فسرها هيئة كبار علماء الأزهر، واحنا اتشعبطنا فيه. وصلت؟ والحمد لله ان ربنا فتح عليهم وفسر هذا التفسير حتى يروحون من شر المستطير. هم الان يقاتلوا مش حسب المجلس الشعبي، لان معنى المجلس الشعبي يجي يبقى كل مواد القانون القائمه
هتعرض على الشريعة، اللي يخالف يرفض. وكل القوانين هتسن الجديدة لازم توقف في النصوص، إن خالفت ترفض. وصل؟ هيموتوا لأن هذا النص سيعيد للشريعة مكانتها ويعيد للتقنين رده إلى أحكام الشريعة. وصلت؟ ده رأينا في الدستور. لو ما فيهوش المادة دي تفسيرها كنا هنقول كلام تاني. احنا مش بنتعمل في دين الله، وفي نفس الوقت لا نضيع جهد بذله أهل الدين للوصول لهذا النص الذي يحكم كل القوانين ولا تحكم القوانين. وصلت إخوانا؟ فنفهم. احنا بنقاتل عشان نستمر بالدستور بالوضع الحالي ما يغيروش هذه المادة. هم بيلعبوا دلوقتي عايزين يغيروا 15 مادة، بيطالبوا ان تكون منها المادة من دون 19. واحنا بنقول الكلام ده خط احمر واسود وازرق كمان. وصلت؟ بس وخليكم معانا. يوم ما هيفكروا عن فيها هننزل ميدان تاني وهنقاتل عليه. خلاص، ولا عهد الظلم ولن نسمح ان نحتكم بغير شرع الله في حياتنا. لسه هنخلي قوانين حسن مبارك تحكم تاني. هذا الفضيح بدل. اخر الاخبار، اسرائيل بتطالب سوزان مبارك ب 300 مليون دولار اخذتها لتغيير مناهج التربيه والتعليم بنزع آيات القرآن الخاصة بالجهاد والخاصة بكراهية اليهود. قالوا هذا دفعنا الفلوس وانتم ما غيرتوش المناهج، ومرسي مسك ويرجع المناهج القديمة تاني، احنا عايزين الفلوس بتاعتنا. وصلت؟ ربنا بيكشفه ببعضهم. واخدة 300 مليون دولار للقضاء على بقايا دين الله في الكتب الدراسية. يا اخوانا ده كل يوم بتظهر بلاوي تلتين. حسبنا الله ونعم الوكيل. كانوا بيتلاعبوا بالامه من اجل المال، من اجل المال. باعوا البلد وباعوا الدين وباعوا الدنيا والاخره من اجل الفلوس. وودوها فين؟ هيستمتع بها حسن الثرى؟ هيستمتع اولاد الثرى؟ ولا بس ده لو حياه الفلوس مش هخلصوها بيت عمره. يلا الحمد لله. اخواننا اذا ندرك نحن امام تشريع لله عز وجل والذي شرعه، ووعدنا ان يجعل اهداف حياتنا الرئيسيه التي جبلت النفوس عليها في الوحي تتحقق وبالوحي تتحقق. كل الخلق جبلوا على حقيقتهم، فطرت كل النفوس عليها. ما فيش انسان منا يسعى في حياته سعيا إلا ليصل فيه إلى الحق. ولا في حد بيسعى ليوصل الباطل؟ هل فيكم واحد سمع يوما إن إنسان بيدور على الباطل؟ ولا الكل بيدعي أنه يبحث عن الحق؟ قد يرشد إليه ولا يرشد، يهتدي إليه ولا يهتدي، لكن داخله بيبحث عن إيه؟ عن الحقيقة. هذه واحدة. الثانية بيبحث عن الحقيقة ليه؟ عشان يجلب من خلالها لنفسه السعادة ويدفع عنها الشقاوة. هذا القدر مشترك عند كل البشر ولا في خلاف. حتى ابن حزم الأندلسي رحمه الله تعالى رغم أن كتاباته شديدة في الفقه لكن له كتيب صغير جدا سماه تهذيب النفوس. تهذيب النفوس يقول: ومن الحقائق التي لا خلاف عليها بين جميع البشر مؤمنهم وكافرهم أنه ما من إنسان إلا ويسعى الليل والنهار لدفع الشقاوة عن نفسه وجلب السعادة إليه. ما من بشر إلا وفطر على هذا. رب العباد من أول لحظة نزل آدم إلى الأرض وعده بأن يسوق له تشريع يكفل له هاتين الحقيقتين من أول لحظة. قال: اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى
فمن اتبع هداي فلا يضل أي عن الحق ولا يشقى بالغياب السعادة. فضمن لنا الهداية الحق وضمن لنا السعادة. فيه كتاب آخر تشريع آخر يوم دول، فيه كتاب يضمن أن يوصلنا الحقيقة للبشرية كلها لو اجتمعت حتى توصلنا لأول طريق الحق ما استطاعت، فكيف تبلغنا آخرة؟ ولذا تحدى الله الجميع فقال تعالى ملقنا النبي هذه الحجة: قل يا محمد للناس جميعا هل من شركائكم كل قوى الحق كل قوى الأرض، هل من شركائكم أمريكا على أوروبا على الصين على روسيا على الشرق على الغرب، قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق إلى الحق ولا للحق؟ قال إلى الحق. فهل إلى زي الله؟ شتان بينهما. تقول جئت من البيت إلى المسجد، متى يتم المعنى؟ إذا وصلت أول باب الجامع، لأن إلى غائية ينتهي معناها عند بدء المذكور بعدها. جئت من البيت إلى المسجد، مجرد وصولك لدار المسجد أو المسجد تم المعنى. فهي تعني الوصول للدخول. إلا تزيد عليها تعني الاستقرار والدخول. تقول جئت من البيت للمسجد، إذا وصلت جلست واستقريت في الجامع. وصلت. رب العباد يتحدث بإله يقول: قل هل من شركائكم كل قوى الأرض من يهدي إلى الحق، أي من يوصلكم إلى أول طريق الحق مش آخر. في حد يقدر؟ فلما خرست ألسن الناس وأغنى لسان حالهم وعجزهم وضعفهم عن لسان مقالهم، تكفل الله بالإجابة عن ذاته فقال: قل الله يهدي للحق، مش إلى الحق، للحق، لآخر طريق الحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع؟ يعني لو كان رب العزة وصلكم بس الأول طريق الحق لكان أولى بالاتباع من غيره. لو وصلتم أوله فكيف وقد وعد بإبلاغكم آخرا؟ أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى، أي لا يستطيع أن يهدي نفسه إلا إذا هداه الله. مين اللي أولى بالاتباع؟ اللي وصلكم لأول طريق الحق ولا الذي لا يملك الهداية لنفسه إلا إذا هداه ربه؟ نفهم. فهل يملك أحد أن يوصلنا لطريق الحق غير الواحد الأحد؟ فمن أحق بالتشريع منه؟ ها؟ وصلت؟ السعادة أمر إيه؟ مادي. نعرف نشتريه من عند العطار، طبعا عند الميكانيكي، نجيبهم فين؟ في حد بيبيعه؟ طب إيه السعادة؟ الناس كلها بتتكلم عن السعادة. يعني إيه السعادة؟ ها؟ كلنا عايزين السعادة، مش عارفين ايه اللي عايزينه؟ ها؟ ايه هي السعادة؟ طب موضعها فين السعادة؟ أمر قلب واحد. هديكم نصحين اهو. السعادة يا اخوانا قالوا طمأنينة القلب وراحة النفس وصلاح البال. كل دول قلبية، بلاش قلبية، أمور صدرية. ومن أعلم بما في الصدور غير خالق. الثلاثة: طمأنينة القلب وراحة النفس وصلاح البال. خلي بالك، من يملك هذه الثلاثة؟ في واحد منا يملكها لنفسه؟ حد يملك قلبك؟ طب لو رب العباد قبض قلبك الآن تقدر تبسطه؟ لذا يقول تعالى: واعلم أن الله يحول بين المرء وقلبه.
لو قبضه ما استطاع الكون كله بسطا، ولو همه ما استطاع الكون كله إذهاب همه، ولو حشاه غيظا ما استطاع الكون كله إذهاب غيظا. وصل؟ من يملك القلوب غيره؟ طب مين يملك السعادة غيره؟ حد يملك؟ لذا صرح بأن وحيه ما جاء إلا لهذا، جاء ليهدي الناس بالحق، فقال وبالحق أنزلناه بالحق نزل. بل بين وشد إن حتى أسباب الوصول للحق حواها الكتاب، فما من سبب يمكن أن يبلغنا إلى حقيقة إلا ورب العباد جمعه في كتابه. الأسباب اللي الأخ بها يوصلك الحق القرآن حواها. قال تعالى قل إن الهدى هدى الله، وقال في أخرى قل إن هدى الله هو الهدى، فحصر وقصر فبين أن كل ألوان الهدى حواها الكتاب، وكل ما في الكتاب هدى. كتاب جمع الحق كله